مساء الخير يا صديقي. انت اكيد اتفرجت على فيلم تايتانيك يمكن بدل المرة 100 مرة، وشفت تضحية جاك العظيمة علشان ينقذ حبيبته روز. بس بعد اذن المحن اللي كان في الفيلم ده، انا مش جاي اتكلم معاك تماما عن العشاق دول. انا جاي اتكلم معاك عن غرق السفينة نفسها. ويا ترى الموضوع مجرد حادثة وقضاء وقدر، ولا متدبر وبفعل فاعل؟ لأن بعد 111 سنة يا صديقي من غرق السفينة، في أخبار عالمية بتقول إن الموضوع ده ما كانش صدفة، وإن دي حادثة متدبرة ومترتب لها كويس قوي. طب لو ده فعلا حصل، يا ترى هما ليه خلوا السفينة تغرق؟ ويا ترى دي أذكى وأشهر عملية اغتيال في التاريخ؟ كل ده هنتكلم فيه أنا وإنت سوا. فتعالى كده نشوف الحكاية من البداية. القصة يا صديقي بدأت لما 3 عائلات واللي هم روتشيلد وروكفيلر ومورجان قرروا يأسسوا بنك احتياطي فيدرالي أمريكي. وده بعد ما عيلة روتشيلد قدروا يسيطروا على أوروبا بسبب البنوك اللي كانوا فاتحينها هناك، فقرروا يأسسوا بنك يسيطروا بيه على العالم كله. وسنة 1910 6 أشخاص من ال3 عائلات اللي أنا لسه قايل لك عليهم اتقابلوا في جورجيا، وعملوا كده زي قاعدة مع بعض عشان يبدأوا يخططوا لإنشاء البنك ده. بس الخطة زي ما تقول كده باظت بسبب إن في رجال أعمال واللي هم بنيامين جونجهايم وجون أستر وأسيدور ستراوس. ال3 دول رفضوا الفكرة تماما، ومش بس كده، ده كمان استخدموا كل نفوذهم علشان يبوظوا المخطط ده. وكل ده يا صديقي عشان يحافظوا على مصالحهم الشخصية. ال3 عائلات يا صديقي حاولوا بكل الطرق ان هم يحلوا الخلاف مع رجال الاعمال عشان الامور تمشي والبنك يتأسس، بس للأسف فشلوا فشل ذريع. فال3 عائلات قرروا ان هم يتخلصوا من رجال الاعمال دول عشان الجو يخللهم ويقدروا يأسسوا البنك. وبيبدأ الموضوع يا صديقي بإن جي بي مورجان بيروج لفكرة أضخم سفينة في التاريخ من خلال شركته اللي اسمها وايت ستار لاين، وبيعلن عن رحلتها الأولى في كل مكان. ده كمان عمل دعوة لرجال الأعمال المعترضين على فكرة البنك عشان يكونوا من ضمن 2223 شخص الأوائل على الرحلة دي. بصراحة رجال الأعمال ما اعترضوش تماما، وفكروا إن دي بداية خير يعني، وإن العلاقات هتبدأ تتصلح، وهو بالمرة يجربوا السفينة العملاقة دي. السفينة يا صديقي وزنها تقريبا كان 26 ألف طن، واتكلفت وقتها حوالي 7.5 مليون دولار، وده بيساوي دلوقتي تقريبا 185 مليون. وفجأة وقبل ساعات قليلة قوي، مورجان اللي هو أصلا صاحب فكرة السفينة اعتذر عن الرحلة، وبرر ده بأن حالة صحية طارئة حصلت. الغريب في الأمر يا صديقي إن الناس اللي بتشكك في طريقة غرق السفينة وبيقولوا إن الفكرة اللي تم ترويجها بإن السفينة غرقت بسبب جبل من التليج مفيش ليها أي تأكيد من الصحة. ده حتى بعد ما حددوا مكان غرق السفينة بعد سنين من الحادثة، اكتشفوا إن أقرب جبل تلجي كان بعيد عنهم تقريبا بحوالي 8 ميل بحري، يعني تقريبا 14 كيلومتر وكسور. غير كده يا صديقي، السرعة الرهيبة اللي اتقسمت بيها السفينة لنصين بتأكد إن الحادثة دي فعلا متدبرة وبفعل فاعل، وإن الغرق كان بسبب حاجة انفجرت في قاع السفينة. ولو فعلا يا صديقي الحادثة دي كانت عملية اغتيال عشان يخلصوا من رجال الأعمال، فهم فعلا نجحوا، لأن بعد سنة واحدة بس من موت رجال الأعمال اللي أنا قلتلك عليهم اللي هم جوجنهايم وأستر وستراوس، وسط 1517 شخص من اللي كانوا على السفينة، ال3 عائلات قدروا فعلا ينشئوا البنك الاحتياطي الفيدرالي. واللي بعد كده بسنة بالظبط قامت الحرب العالمية الأولى، واللي كانت أصلا بيتم تمويلها من البنك ده. كل الكلام ده يا صديقي بيزود شكوك أصحاب نظرية المؤامرة بتاعت غرق السفينة، وبكده يعتبر غرق سفينة تايتانيك مش مجرد أسطورة لسفينة كبيرة غرقت،
دي كانت أهم خطة تصفية واغتيال في التاريخ، عشان بعدها يترسم النظام المالي والسياسي اللي بيحكم العالم من وقتها ولحد دلوقتي. انت بقى يا صديقي، ايه رأيك في النظرية دي؟ ياريت تقولي في الكومنتات. وبس يا سيدي، هي دي كل الحكاية.